لدينا اليوم نافذة إدخال للاسم، للون، للتأكيد. إدخال، ونستطيع أن نطلب السابق، ونستطيع أن نطلب التالي، ونستطيع أن ندخل جديد. لنفترض أنه لدينا الآن أول عملية إدخال، تظهر لنا النافذة، وهذه النافذة مفعلة أننا إذا تم النقر في هذا المجال الذي هو من A إلى C. أما عندما ننقل أو نحدد الخلايا خارج هذا المجال لا تظهر النافذة. عندما تظهر النافذة إنها تحدد رقم السطر الذي تقف عليه، ونكتب البيانات، لنفترض بيانات عشوائية، ونعطيه ظل أوكي موافق، فإنه تم التسجيل في السطر الذي نحن كنا موجودين عليه. أما عندما نطلب السطر الثاني، أو لنفترض أننا لدينا السابق، نلاحظ أن أعطانا البيانات السابقة، الآن أعطانا البيانات السابقة، بيانات أول سطر. أما التالي نلاحظ أن رقم 5 يعطينا هذه البيانات، ولنفترض أنها تسجيل عشوائي، فإذا تم التسجيل في السطر الخامس. لنتعرف على البرمجة الموجودة في هذا الملف، فإننا يجب أن ندرس أولا عملية أي تغيير موجود في ملف في صفحة شيت 1. هذه شيت 1 لديها عملية تغيير، فأي عملية تغيير موجودة في هذا المجال نلاحظ أنه يقول أن إذا كان الهدف أو الخلية المفعلة موجودة في هذا المجال من A2 لC رقم 10000، فإذا يتم اليوزر فورم يأخذ داتة الإدخال الأولى للاسم، تأخذها من السطر الذي يقف عليه من العمود الأول، ثم الكورل خانة الإدخال اللون تأخذ من العمود الثاني من نفس السطر الذي هو يقف عليه، والعمود الثالث أيضا يأخذ بياناته للخانة الثالثة. وفي النتيجة يوجد هنا الأداة التي تعطي الرقم، فإذا تأخذه أيضا من مكان ما السطر الذي تم تحديده. وبذلك وفي آخر عملية التشينج، أي عملية تغيير، نطلب إظهار اليوزر فورم. فإذا هذه البرمجة كلها تظهر عندما نحدد الخلية. نلاحظ أن اليوزر فورم أصبح جاهزا لكي يعرض لنا كمستخدمين. أما ما هي البرمجة الموجودة في التالي أو السابق أو الجديد؟ لنلاحظ السابق يقول أنني المتغير X يأخذ الرقم الموجود في هذه الأداة التي هي تحتوي على الرقم، لكي نستفيد ونعرف أننا بأي سطر موجودين. وبذلك المتغير يطلب عملية ناقص 1 لكي يكون في السابق، لكي ينتقل إلى السطر القبل يطلب ناقص 1. ثم تقال أن الإف إذا كانت رقمها يساوي 1، فإذا نحن قد توصلنا إلى السطر الأول من البيانات، تنتهي البرمجة. أما إذا الإكس لم تكن تساوي 1، نقول للأداة الأولى التي تأخذ الاسم، والأداة الثانية التي تأخذ اللون، والأداة الثالثة التي تأخذ التأكيد، أنكم سوف تأخذون البيانات الموجودة في هذه الخلية على أساس الإكس حسب السطر الموجود، والعمود الأول منه، والعمود الثاني منه، والعمود الثالث منه. ثم في النهاية نقول لليوزر فورم أن هذه الأداة تأخذ الرقم نفسه. هذا عندما ننقل على الظل السابق. أما عندما ننقل على الظل التالي وهو مشابه، أننا الإكس أيضا كمتغير يأخذ الرقم ويضيفه 1 لكي ينتقل ويأخذ البيانات الموجودة في السطر التالي من السطر الذي نحن نحدده أو الذي الآن يظهر لنا. وبذلك الأداة الأولى والثانية والثالثة تأخذ نفس البيانات
لأن الإكس الآن أخذت -1 فإذا تعرض البيانات التالية، وأيضا الأداة تعطي الرقم -1. أما الظرف الجديد فهو لديه تغيير، أنه يجب أن يتحسس أنه واقف على ورقة ملف إكسل، هذا شرط من الشروط. ثم المتغير أيضا يأخذ الرقم الموجود في خانة الإدخال في هذه الأداة لكي يعرف أين سوف يتم إدخال البيانات. نلاحظ نحن قبل قليل كان التحديد في السطر السادس، وعندما نقلنا أوكي تم التسجيل في السطر السادس، مع أن السطر الخامس كان فارغا ولم يتم التسجيل فيه. فإذا في هذه الحالة الأمر مشابه، نقول أن الخلية أو this workbook المتغير هو نفسه سوف يذهب إلى الخلية التي رقمها X وعمودها الأول، عمودها الثاني، عمودها الثالث، وتضع قيمتها. هذه قيمتها هي نفس القيمة التي كتبها المستخدم في الأداة الأولى والأداة الثانية والأداة الثالثة، ونطلب إخفاء للنموذج. النموذج بعد تسجيل بيانات جديدة يطلب إخفاء. فإذا من البرمجيات الجميلة جدا والسهلة جدا، استفدنا من فكرة أي تغيير يصبح في مجال موجود في الورقة هو الذي يحدد السطر، وهذا التحديد تم ربطه مع الأداة، لأننا بهذا الرقم استطعنا أن ننتقل سابقا وننتقل تالي ونحدد الجديد من الأسطر. شكرا لمتابعتكم، نلتقي في درس جديد مع ميزات جديدة تفيدكم وتفيد جميع الذين يهتمون في برمجة الإكسل فيجوال بيزك. إلى اللقاء.